امام تنزانيا. اتجاه لاستمرار حلمي في الزمالك و3 ملايين للتعاقد مع ميدو جابر لاعب المقصة. طبعا في اتجاه للنتائج ماشيه كويس مع الكابتن محمد حلمي، وشخصيه كويسه وشخصيه قويه، وبالتالي مجلس الزمالك شايف ان الاجنبي دلوقتي في هذا التوقيت لا يليق. هي قصه كده، مشيت النتائج يبقى ضن، وقعت النتائج يبقى نشوف اجنبي، وهو ده المسلسل اللي هنشوفه على طول. ولكن 3 ملايين للتعاقد مع ميدو جابر لاعب المقصة. الزمالك بيجهزها للتعاقد معاه، هنتابع في الفتره الجايه. خبر الاخير قبل ما اقوله، تعالوا افكركم قلنا لكم ايه. الغاء وديه منتخب مصر استعدادا لتنزانيا. احنا بنلعب الوديه عشان تونس والتصنيف. طب تونس مش هتلعب وديه حتى الان، احنا كمان مش هنلعب وديه، لان يعني الراجل المدير الفني شايف ان ربما يكون في تخوف من اصابه لعيبه قبل مباراه تنزانيا، لكن ربنا يكرم على خير ونتاهل او نكمل التاهل للبطوله الافريقيه. وده طبعا اللي هيخلينا نقول خبر الاخير، اتحاد الكره يفلت من شكوى الكونغو بعد ترحيل وديه 30 مايو. هتترحل في الفتره الجايه الوديه بنفس شروطها وبنفس الاتفاق عشان ما تبقاش في مشكله مع الكونغو. وطبعا كنا سابقين وقلنا لكم ان الوديه هتتلغي، ولكن اتحاد الكره اضطر انه ياجلها لان في شروط جزائيه. برضه يمكن يعني الواحد كده حس انه غاب كتير قوي، استقالات ومشاكل كتيره جدا، والاستاذ احمد مجاهد بيستقيل وبيقدم استقالته بيديها للمدير التنفيذي. طب انت مش معترف بالكابتن حسن فريد اللي هو حاليا رئيس اتحاد الكوره بعد رحيل الاستاذ جمال علام؟ الراجل اللي لقى نفسه في قصه كوبر وحسام غالي ما حدش بيقول له فيها يا استاذ جمال. رئيس الاتحاد ما حدش بيقول له على فكره الراجل ده اتظلم كتير واشتغل بشكل كويس وانتقدناه كتير، لكن تحمل الكثير. والفتره الجايه انتظروا مفاجآت مدوية من الأستاذ جمال علام في الفترة الجاية. كل اللي سكت عليه في ال4 سنين هيقوله، وكل اللي احنا هنقوله بعد الفاصل مع ناقدنا الرياضي المتميز أحمد عويس بعد الفاصل.